اليوم غندير لكم واحد الفيديو ديال هادشي ديال البلاد تمازيرت، هادشي اللي كيتعلق بتمازيرت بالبلاد. تبارك الله الكسيبه، الناس هنا تقريبا راه كياكلوا كلشي مقاد هنا، كلشي زوين، كلشي طبيعي. قدامكم البيض، الدجاج. غتبعوا معايا هاد الفيديو راه يعجبكم مزيان، غتشوفوا شي حوايج زوينين تبارك الله في هاد المكان اللي انا فيه، اللي مازال في قلعه مكونة. هاد المكان اللي زوين، اللي الناس باقيين مازال كيحتفظوا على التراث القديمة، مازال كيعيشوا في هادشي ديال البهايم، مازال حدهم التراث القديمة. وتبعوا باش تشوفوا الفيديو تبارك الله غيعجبكم. كما تبعوا معايا غتشوفوا هاد البلاصة هادي كيسميوها la cave. La cave هنا حافرينو، صانعين هاد البلاصة وحافرينها باش دار فيه واحد البلاصة اللي باردة على حساب هاد البغل راه كيدير هنا. شوفوا تبارك الله، شوف هنا راه بارد مكلاصي، ها شوف تبارك الله هنا هاد البغل هنا بارد، كتشوفوا هنا كاملة حافرينها كاملة تراب. شوف تبارك الله معاكم هاد البغل هنا خصيصا في هاد البلاصة، حيت هنا تبارك الله بارد، ها حافرينو بيديهم الناس القدام تبارك الله اللي كيخدموا. ولكن هنا راه تبارك الله تقريبا في الصيف كيكون بارد، ولكن في الشتاء راه كيكون سخون، العكس سبحان الله العظيم. والفيديو غتبعوا معنا هذا الفيديو غيعجبكم ان شاء الله، تشوفوا هذا الشيء القديم ديال تمازيرت. اللي كيعجبو هذا الشيء ديال تمازيرت راه غيتفرج في هذا الفيديو، غيدير ليه ال like وغي partager. يلاه بقاو مع هذا الفيديو راه زوين. كيما غندخلوا للبلاصه الثانية اللي فيها هنا البقرة، حتى هي شتيها صانعين ليها الباب وهما حافرين عاوتاني نفس النفق على قبل البهيمة باش ترتاح. كما كتشوفوا هنا بقرة شفتوها حتى هو محفور مقاد تبارك الله باش هاد البهيمة تلقى راحتها. كما كتشوفوا هنا شفتوها هنا حافرينو وقادينو تبارك الله عليهم. كنحيي هاد الناس القدام اللي كيخدموا بهاد الخدمة اللي زوينة وكيتعاطفوا مع الحيوانات، مع البقرة وكاع هادشي اللي عندهم كيتعاطفوا، كيعرفوا البلاصة اللي امنه وبارده غير تلقى فيها هاد البقرة راحتها تبارك الله. شوفوا هاد البقرة حتى هي هنا بارد تبارك الله، كي كتشوفوا هنا كامل. شوفوا شو كتشوف هاد البلاصة شي على برا هنا كامل انفاق. شتي ملي كنمشيو بحال هكا كنديرو هنا. المهم بغيت نوريكم هاد البلايص اللي هما كيقادوهم هما بريوسهم، كيحفروهم باش يديروا فيهم النفق، حيت هنا تبارك الله سخون، هنا تبارك الله سخون راه 45 درجه كاينه هنا حتى 40 درجه في الصيف، وكيضطروا شتي وكيديروا هاد النفق تحت الارض. شوف تبارك الله هنا البناية الفوق وهما كيحفروا لتحت هنا باش كيديروا النفق. هاد النفق تبارك الله باش تصوبوا باش تحفر هاد النفق راه تبارك الله ماشي سهل، راه الخدمة كما كتشوفوا هنا كيفاش كتدخل. دابا كاين البرد، درجه الحرارة كتهبط سبحان الله العظيم. كما كتشوفوا الكسيبه هنا، هاد النعجه حتى هي مسكينه غتولد هنا تبارك الله بارد. شو كلشي بارد تبارك الله والصلاة على النبي الله يسخرها. كتشوفوا هنا كلشي هما كيصوبوها، حيت هنا تبارك الله سخون. هاد البهايم ما غاديش يصبروا الا ما كانش بحال هاد البناية، ما غاديش يصبروا وغيموتوا بالصهد. كما كتشوفوا هاد الانفاق حافرينهم هما بجوج، واحد كتكون فيه البغلة ولا البغل، واحد كتكون فيه البقرة. سبحان الله العظيم الناس كيعرفوا اش كيديروا، حيت هنا تبارك الله كيكون بارد في وقت البرد وكيكون سخون في وقت الصيف، وهما كيضطروا يديروا هاد الانفاق تبارك الله. كنحيي هاد الناس. وهاد الفيديو كنتمنى يعجبكم، واللي عجبو الفيديو partager وديروا ليه like. جبت لكم شوية من التراث القديمة لهاد المنطقة هادي، مازال كيديروا، مازال كيعيشوا في هاد الشيء ديال القديم. كما كتشوفوا هنا الدجاج البلدي تبارك الله راه كيبيض. راه بيضة بلديه، شتيها؟ شافتني غنجي البيضة ديالها وكتغوت.